السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. دابا من بعد ما ساليت الزواق ديال تحريت في الوسط، دابا غادي نوري لكم كيفاش غادي نخدم هاد التسغنست ولا الخلاله ولا الرمز ديال التيفيناغ. كنجي لهنايا من هذا الراس، كنشوف الوسط ديال تحريت منين جا، كنخلي من هاد الجهة جوج حروفه ديال تمازيغت وجوج ديال هاد الوريضات من هاد الجهة، والجهة الاخرى حتى هي 4. كنجي لهنايا للوسط، كيجيني الوسط هنايا، كنجي نيشان كنعبر من هاد الوريضه لهنايا باش غادي نخدم الراس ديال هاد التيفينه ديالي 18 سنتيم. غادي نرسم التسغنس ديالي، كنعبر هنا عندي 12 سنتيم، كطراسيو بالطباشير هنايا من التحت عندي هنايا 11 سنتيم حتى لهنايا، من هاد الجهة حتى هو 11 سنتيم، وندور هكا. كنجي دائما الوسط ديال بحال هكا، كنعبر هنايا 1 8 سنتيم، وندور ندير هاد الزواقه هنايا. هاد النقيطه كنديرها في المنتصف نتاع الخلاله ديالي بحال هكا. دابا غادي نوري لكم الطريقة ديال الخدمة. بسم الله. كنبدا من هنايا، نخدم بالطريقة ديال الضفيرات اللي خدمت بهم تحريت. بحال هكذا كنبقى متبعة على الطباشير. دابا غادي ندور بحال هكذا باش غادي نخدم. مستمرة بحال هكذا. غادي ندور المرمى ديال الجهة الاخرى باش غادي نخدم الجهة الاخرى بحال هكذا. بقى متبعة على الطباشير. هنايا تقاد ليا الخيط، غادي نلقمو بخيط واحد اخر بحال هكذا. نوري لكم طريقه باش اللي ما شافش الفيديو اللي قبل من هذا. ندير بحال هكذا، كنخرج هاد الخيط في وسط هاد الثقبه، نخشي فيه هاد الخيط الاخر اللي شاط ليا هنايا، نزير عليه بحال هكذا. نحاول ندخل هاد العقدة لتحت. بحال هكا. صافي، ونستمر في الخدمة ديالي حتى غادي نسالي هاد الدورة ديال تاسغنست. دابا غادي نخدم هاد الخط الفوقاني نفس الطريقة. دابا من بعد ما ساليت الاطار نتاع تاسغنست ديالي، دابا غادي نعاود نخدم اطار واحد اخر من الداخل بلون اخر مغاير بنفس الطريقة اللي خدمت به هذا الاطار الاولاني. نبقى مستمرة بحال هكذا حتى غادي نكمل الدورة ديال هذا الاطار. من بعد ما ساليت هذا الدورة نتاع هذا الاطار الثاني، دابا غادي نخدم عاوتاني اطار الثالث بلون واحد اخر، استعملت بنفسجي. غادي نمشي بنفس الطريقة حتى غادي نسالي هذا الاطار نفس الطريقة باش خدمت هاد الاطارات الاولانيين. من بعد ما ساليت هاد الدورات كاملين ديال هاد التاسغنست ديالي، دابا غادي نخدم هاد الزواقه اللي كتكون من الفوق تاع التاسغنست. نخيط هاد الريوس بهاد الطريقة بحال هكذا. عاد غادي نبدا الخدمة ديالي الضفيره بحال هذا الشكل اللي خدمت به هاد الدورات تاع تاسغنست. بحال هكا غادي نبقى نستمر بحال هكا، نكون متبعة على الطباشير حتى غادي نسالي هاد الدورة. من بعد ما ساليت هاد الزواقه الفوقانيه، دابا غادي نخدم هاد النقطة اللي كتكون في الوسط تاع تاسغنست بهاد الطريقة. كنرجع باش نعمر هاد البليصه هكا باش غادي تجيني نقطة عامرة. من بعد ما ساليت هاد التاسغنست ديالي هي الاولانية، دابا غادي نخدم التاسغنست الاخرى اللي كتكون من التحت هنايا. غادي ناخذ نفس العبار اللي عبرت به من هنا من هاد الوريضه حتى لهاد التاسغنست. غادي ناخذ العبار من هنايا. من هنا من هاد الوريضه حتى البلاصة ديال تسغنس 18 سنتيم، نفس العبار. غادي نثبت المرمى ديالي تاع العبار ديال اللي عبرت 18 سنتيم، غادي تجي في الراس نتاع الخلاله. هنايا راه جات في هاد التحت، من هنا لهنا، من هاد التحت تاع الخلاله، من هاد التحت نتاع تسغنست لهاد الوريضه راه 18 سنتيم. ودابا غادي نخدم عاوتاني من هنايا، من هاد الوريضه حتى لهنايا 18 سنتيم، غادي تكون الراس نتاع تسغنست باش يجيو بحال بحال. هي الخلاله ديالي من بعد ما رسمتها، غادي نخدمها بنفس الطريقة اللي خدمت بها تسغنست الاولانيه. هي التحريد ديالي من بعد ما ساليتها، غادي نوري لكم كيفاش غادي نحل هاد الهدوب ديال الجناب اللي كنقول لهم بالشلحه تشاخوش تحريت بحال هاد الشكل. كنقطع الثوب بحال هكا، هاد الجناب ما كنوصلهمش للخياطه باش ما تقطع لياش هاد الخياطة ديال تحريت بحال هكذا. دابا نبقى نسل هاد الخيوط اللي على العرض ديال تحريت بحال هكذا. نبقى مستمرة بحال هكا حتى غادي نسالي هاد الجناب ديال تحريت كلهم. بعد ما ساليت التحريت غادي ندوز ليها المصلوح. ها هي دي التحريت ديالي من بعد ما ساليتها كي جات. كنتمنى تعجبكم، وبالصحه والراحة لمولاتها. بالسلامة عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.